الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. عندما في القرن السابع الميلادي جيش الإسلام يقاتل في الشام ويقاتل في إيران. طبعا قائد الجيش أبو عبيدة بن الجراح رضي الله عنه، الذي قال عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم: أبو عبيدة هو أمين هذه الأمة، فهو كان يرأس هذا الجيش الإسلامي في الشام، قائد الجيش. ثم ماذا؟ أبو عبيدة بن الجراح أرسل رسالة إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه وهو في المدينة المنورة. وصلت الرسالة، عمر رضي الله عنه قرأها ثم تشاور مع علي بن أبي طالب رضي الله عنه، فسأله: يا علي، أبو عبيدة يطلبني أن أسافر إلى الشام. لماذا؟ لأن الجيش الإسلامي قد حاصر قلعة يروشلم القدس، وداخل القلعة النصارى، ومضت 29 يوما والمسلمون لم يستطيعوا أن يدخلوا هذه القلعة. فذكر أبو عبيدة رضي الله عنه في رسالته أن على جدار القلعة جاء قسيس، فهو طلب منا أن في كتاب يعني الإنجيل مكتوب أن يأتي شخص فيه علامات، هذه 7 علامات. لو وجدتم هذا الشخص فلا تقاتلوا معه ولا مع جيشه، افتحوا الأبواب القلعة. فهل هذا معكم؟ فعندما هو ذكر لنا هذه الأمور، هذه علامات التي توجد في هذا الشخص، فعرفنا أن هذه العلامات توجد فيك يا أمير المؤمنين، فنرجوكم، لأنهم مستعدون أن يفتحوا أبواب القلعة إذا هم وجدوك هناك، فأرجوك أن تأتي وتسافر إلى يروشلم. فعمر بن الخطاب رضي الله عنه تشاور مع علي، وعلي رضي الله عنه قال: يا أمير المؤمنين، عليك أن تسافر، لأن دم البشر هو ثمين، فإذا هذا القتال دون إراقة الدم فهذا أفضل شيء. فعمر رضي الله عنه استعد للسفر، أخذ معه عبده وأخذ معه ناقته، وبدأ السفر، وفي هذه القافلة عبد وناقة وأمير المؤمنين. طبعا الصحابة كانوا يقرؤون القرآن كثيرا. أتعرفون أن في القرآن 7 منازل؟ ما معنى 7 منازل؟ 7 منازل يعني كل صحابي يقرأ بهذا القدر، يعني منزل الأول في يوم الأول، والثاني في يوم الثاني، هكذا الثالث في يوم الثالث، وهكذا في الأسبوع 7 منازل. إذن هذا مقدار تلاوة الصحابة، عادتهم هكذا يقرؤون، يعني في أسبوع ينهون تلاوة القرآن. فلذا عمر رضي الله عنه ركب الناقة، وهذا العبد يأخذ لجام الناقة والسفر إلى يروشلم. عمر رضي الله عنه عندما ركب على ظهر الناقة بدأ أن يقرأ أو أن يتلو سورة البقرة. طبعا سورة البقرة 2 ونصف تقريبا. فعمر يقرأ على ظهر الناقة، وهذا العبد هو يأخذ لجام الناقة ويجر إلى يروشلم. عندما انتهت تلاوة البقرة، يعني سورة البقرة، عمر رضي الله عنه نزل من الناقة، فقال: يا عبدي اركب، الآن دورك. فعبد ركب، وعمر رضي الله عنه أخذ لجام الناقة والسفر إلى يروشلم.
فعمر مرة ثانية رضي الله عنه، عمر بن الخطاب رضي الله عنه مرة ثانية بدأ أن يقرأ أو أن يتلو سورة البقرة، وهو يقرأ ويقرأ ويقرأ حتى انتهت تلاوة سورة البقرة. فقال: يا عبدي انتهى دورك. فنزل العبد فسأل عمر رضي الله عنه: يا عبدي الآن لمن دور؟ للركوب. فقال: لك يا سيدي، لك يا سيدي. فقال عمر: يا عبدي لا لا لا، الآن لا أنت ولا أنا ركبت وأنت أيضا ركبت، فانتهى دوران، والآن دور الناقة، لأن الناقة هي أيضا حيوان الله سبحانه وتعالى خلقها، فهي تحتاج إلى الراحة لتستريح، فتمشي أنت وأنا هكذا. مرة ثالثة الناقة تمشي دون أن يركب على ظهرها أحد من عمر رضي الله عنه أو من عبده. هذا السماء لم تنظر هذا المنظر، أن رئيس الدولة الإسلامية الكبرى رئيسها وعبد عمر بن الخطاب يمشيان والناقة تمشي دون أن يركب على ظهرها أحد. كيف العدل؟ هذا هو عدل عمر بن الخطاب، يعني العدل الفاروقي معروف، يعني هو يعدل مع الحيوانات، فكيف لا يعدل مع البشر؟ وهكذا عندما مرة ثالثة عمر رضي الله عنه بدأ أن يتلو سورة البقرة، وعندما انتهت، وهكذا عندما اقتربت القافلة من يروشلم، أبو عبيدة بن الجراح خرج ليستقبل عمر بن الخطاب، فرأى منظرا غريبا، أن على ظهر الناقة عبد عمر بن الخطاب ليس عمر يأخذ أحذيته في يده